يحتفل بعض الناس بدخول السنة الميلادية، والمسلم دائما يعتز بإسلامه وإيمانه واتباعه للقرآن والسنة واعتزازه بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولهذا حرم أهل العلم بدلالة القرآن ودلالة السنة مشابهة غير المسلمين في أعيادهم واحتفالاتهم، فليتنبه المسلمون لذلك ولا يغتروا بفعل من يتساهل في ذلك. فاعتزاز المسلمين بشخصيتهم في التزامهم إذا كانت الأعياد حتى في الأشهر الشرعية والهجرية فكيف بغيرها؟ فالمسلم يعتز بشخصيته، وقد نص أهل العلم ومنهم شيخ الإسلام ابن تيمية في اقتضاء الصراط المستقيم على تحريم ذلك، وأن